Alors maintenant, je commence l'exercice numéro 2 du TD. Alors, عندكم في هذا le cas عندكم une densité, donc une loi continue. عطا comme une densité وكاينين des questions. La première question, قال لكم غادي تحسبوا l'estimateur du maximum de vraisemblance. Alors, l'estimateur du maximum de vraisemblance كما شرحت لكم في الفيديو اللي فات, on commence par calculer la vraisemblance. Donc, غادي نحسب L ديال x1 xn هنا θ. هنا بغيت نستيمي θ. هذه c'est une virgule. Donc, je vais calculer ça. Donc, le cas continu, la vraisemblance est égale à quoi? Elle est égale le produit i allant de 1 jusqu'à n ديال f de xi θ ديال هاد الدنسيتي هادي اللي عندي. دونك نحسبها نورمال. هذه هي ليتاب الاولى ديالي باش نلقى داك الماكسيموم دو فريسامبلونس. ونعوض f de xi θ هي هذه x sur sigma carré exponentielle ديال moins x au carré sur 2 sigma au carré. Bon, ici la densité elle est définie sur 0 plus l'infini. Alors que l'exercice en fait قالوا لكم بلا θ égale à sigma au carré. Donc فيما تبان لي sigma carré غادي نعوضها بθ. Donc غنعاود نكتب c'est le produit i allant de 1 jusqu'à n x sur θ exponentielle ديال moins x au carré sur جوج θ. après كما شرحت لكم غادي تسامبليفيو باش غادي تلقاو بلا ان هاد لو برودوي يعني x1 x2 x3 هي le x et en fait x puissance n elle a θ puissance n exponentielle moins 22 sur θ la sommation ديال x au carré et allant de 1 jusqu'à n. معرفش en fait واش خاصني نسامبليفي ولا لا, mais bon غندير لكم واحد bon انا جو كالكول توجور la vraisemblance حتى لحد x n θ. donc كما قلت لكم قبيله في ليكزامبل غادي تبداو تسامبليفيو pour x égale à 1 x égale à 2 etc. donc à chaque fois شنو كتكون عندي x على θ exponentielle moins x au carré sur جوج θ. عاوتاني عندي x على θ exponentielle moins x au carré sur 2 θ. donc حتى لحد xn x sur θ exponentielle moins x au carré sur θ. donc x sur θ x sur θ n fois هي x sur θ puissance n. وعارفين بلي حنا exponentielle ديال a في exponentielle ديال b مثلا في exponentielle ديال c هي exponentielle ديال a plus b plus c. دونك نفس القضيه هنايا غندير هي exponentielle ديال هادي زائد هادي زائد هادي كاملين n fois. دونك عندي لا سوماسيون ديال لي x نقدر ندير n في هادشي, نقدر ندير السوماسيون ديال لي x au carré. دونك بحال دونك غندير هي ليسبيرونس غنخرج ديك moins 20 sur 2 θ باسكو شاك فوا ملي غندير لا سوم غتعطيني moins x au carré moins عتاني x au carré sur 2 θ moins x au carré sur 2 θ ياك. غنقدر ان فيت نعمل بواحد moins 20 demi. دونك هادشي اللي لقيت هنايا غادي نقدر ندير x sur θ puissance n. هاد الهضره هادي هي exponentielle moins 20 sur 2 θ بحال عملت غتبقى ليا x au carré plus x au carré plus x au carré n fois. يا اما غندير n x au carré ولا غندير la sommation moins 20 sur 2 θ sommation ديال لي x au carré. donc اللي بغيتو i allant de 1 jusqu'à n x sur θ puissance n. Donc هذه هي l'étape الاولى.
ليتاب الثانيه جيسبر في شاك ايتاب ان فيت تحبسوا الفيديو تحاولوا تصايبوها عاد تجيو تشوفوا لا كوريكسيون. ليتاب الثانيه دابا هذه هي لا فريسومبلونس. حسبت لا فريسومبلونس غندير ليها اللوغاريتم. اللوغاريتم كيرمز ليه لو بروف ديالكم بن طاهر ب ln ديال x1 حتى الاكس ان تيتا. هذا هو اللوغ ديال الفريسومبلونس. دونك هذه هي الفريسومبلونس ملي كندخل على اللوغ كتولي ال ان. دونك هي اللوغ ديالاش ديال هادشي اللي لقيت ديال اكس اكس puissance 1 sur θ puissance n exponentielle moins 20 demi θ sommation de Levix au carré et un nombre de 1 jusqu'à n. Ok, donc normal log ديال a في log ديال b هي log ديال a plus log ديال b. donc هذه هي a ديالي هذه هي b ديالي. donc log ديال a زائد log ديال b. donc هي log ديال x puissance n sur θ puissance n. log ديال l'exponentielle ديال شي حاجه هي ديك الحاجه moins 20 demi. هادشي نورمالمون شرحته في الفيديو الاول. هاد لي ريغل ديال لي كالكول اكس كاري غتردوا البال بلا فريمون هادشي غير كو دي كالكول كيتعاود اشاك فوا غادي تعطيك اون دونسيتي غتعطيك اون بروبابيليتي غدير لا فريسومبلونس غدير لا لوغ وداكشي اللي غيخرج لك غديرو ايكال ا زيرو. دونك نكمل لو كالكول. هنايا غتعطيك هي ان لوغ ديال اكس موان ان لوغ ديال تيتا وهذه غتبقى هي هذيك. دونك هذه اللي درت هي ال ان ديال x1 xn θ. Après je vais dériver par rapport à θ. donc la dérivée par rapport à θ ديال هاد الهضره هي la dérivée par rapport à θ ديال هاد ln هي هادي ça va donner un 0 هادي c'est moins n sur θ وهادي c'est 1 sur 2 θ au carré la sommation ديال x au carré. علاش؟ حيت انا نورمالمون جو ديريف بارابور ا θ يعني فحال هاد الهضره كامله غنشوفها على شكل 1 sur θ يعني غادي نحط فحال غادي نديريفي 3 x هي 3 يعني 3 هي لا كونستانت. بالنسبه ليا هنايا لا كونستانت هي moins 20 demi لا سوماسيون ديال x. فحال هاد الكتبه هادي اللي غندير عليها دابا غتولي هي moins 20 sur 2 لا سوماسيون ديال x au carré مضروبه في 1 على θ. ابري هذه كلها سي اون كونستانت غنعاود نكتبها كما هي والديريفي ديال 1 sur θ هي موان الديريفي ديال هذه هي moins 20 sur θ كاري. دونك moins 1 sur θ كاري فهادشي الموا مع الموا غتمشي غتولي بلس و θ كاري غتحطينا. دونك لا ديريفي ديال هذه سامبل غادي تشوف غير 1 sur θ فحال داكشي الاخر غير اون كونستانت. دونك هذه هي لا ديريفي. دابا شنو غندير ملي كندير لا ديريفي؟ ملي كندير لا ديريفي شنو لقيناها؟ لا ديريفي بارابور ا θ ديال ln ديال x1 حتى لحد xn θ لقيناها كتساوي moins 1 sur θ plus 1 sur 2 θ au carré sommation ديال x au carré. دونك هذه هي لا ديريفي بارابور ا θ. دونك صافي وصلنا لليتاب الاخرى هي ان لا ديريفي بارابور ا θ نديرها ايكال ا 0. دونك هاد الهضره هذه ايكال ا 0 moins n sur θ plus la sommation ديال x carré sur 2 θ carré égale à 0. نفكروا ان θ strictement positif جو كرو. وي هذه غادي تعاوني انني نسامبليفي باسكو الا كانت ايكال 0 ما نقدرش نسامبليفي بها. دونك غنكمل هذه. دونك لا سوماسيون ديال x au carré sur 2 θ au carré شنو كتساوي n sur θ. ما درت والو هذه جبتها لوطر كوتي. غنسامبليفي بواحد θ لتحت
d'où l'importance que θ est strictement positif يعني ما كتساوي زيرو. ça veut dire نقدر نضرب هنا في θ ونضرب هنا في θ. دونك غادي نحيدها. اش غتبقى لي؟ غتبقى لي هنا n، غتبقى لي هنا لا سوماسيون ديال x au carré sur 2 θ. دونك انا جو شيرش هذاك لو ماكسيموم دو فريسامبلونس. ما عرفتش شنو قال لكم، ما قداميش التمرين دابا. مهم واش سماوه تيتا تيلد ولا. مهم غادي تلقاو فان كونط بلا تيتا اشنو كتساوي؟ كتساوي جوج ان على لا سوماسيون ديال اكس او كاري. دونك هذا هو الماكسيموم دو فريسامبلونس ديالي. لقيت راسي درت اون بيتيت فوت. دو بلس تيتا قال لكم غادي تسميوه تيتا تيلد. دونك هذا هو لو ماكسيموم دو فريسامبلونس ديالي. ابري كيدير هو واحد لو طابلو، هذاك لو طابلو il est très facile. باش en fait باش كتعرفوا الجهه اللي فيها بلس الجهه اللي فيها المو، انا غادي نشرح لكم كيفاش ديروا داك لو طابلو. سي فريمون تري فاسيل. نقول لكم انا بيرسونيلمون شنو كندير باش نعرف شنو اللي فيه البلس شنو فيه المو. دونك تنقول بلا مثلا ديريفي بارابور ا تيتا هي هذه، هي موان ان سور تيتا بلس لا سوماسيون ديال لي اكس او كاري سور 2 تيتا كاري. كنحطها تنقول هادشي بوزيتيف. ملي هادشي كيكون بوزيتيف كنبقى خدامه، كنلقى واحد لا كونديسيون. باغ اكزومبل هنايا غنكمل، غنلقى السوماسيون ديال اكس كاري كبر من 2 تيتا كاري كبر من 1 سور تيتا. عاوتاني لا سوماسيون ديال اكس كاري سور 2 فين هنايا تيتا. دونك تنقول ملي تيتا كتكون صغر من لا فالور، هاد ليكسبرسيون هادي كتكون بوزيتيف. نشرح اكثر. دونك سوماسيون ديال اكس او كاري سور 2 فين هنا نورمالمون هي الحل ديال الديريفي ايكال زيرو. دونك ملي تيتا كتكون صغر من هادشي ليكسبرسيون ديالي كتكون بوزيتيف، العكس كتكون نيجاتيف. دوكو تتكون هكا هكا. دونك هادي سي لا ديريفي ديال ال بارابور ا تيتا، وهذه ديال ان يعني اللوغ ديال لا فريسامبلونس. دونك هذا هو لو طابلو اللي كيدير لكم في الاخر. دونك فوالا. si vous avez une question donc بلا ما نبقى نوصيكم سولوني على هذا لو بوين. نعاود نقول بلا كنحطها راها بوزيتيف، كنخدم كنلقى واحد لا كونديسيون. دونك ملي تيتا كتكون صغر من هذا الشيء راه هذا الشيء بوزيتيف باش كنقدر ندير هذا لو طابلو. نمشي دابا لو بي ولا كونفيرجونس اللي ساهلين بزاف. السؤال لا كيسيون الثانيه غايقول لكم حسبوا ليسبيرونس ديال هذاك ليستيماتور اللي لقيتو. دونك ليستيماتور اللي لقينا تيتا تيل اشنو كيساوي؟ كتساوي لا سوم ديال اكس او كاري سور 2 فين. غايقول لكم حسبوا ليسبيرونس ديال تيتا تيل وحسبوا لا فاريونس ديال تيتا تيل. ابري غيسولوكم غايقولوا لكم واش هذاك ليستيماتور اللي لقيتو واش بيزي ولا نون بيزي، واش كونفيرجون ولا نون كونفيرجون. دونك قبل ما غادي نحسب ليسبيرونس ولا لا فاريونس خاصني نشرح لكم شنو معنات ان استيماتور بيزي ولا نون بيزي وشنو معنات كونفيرجون ماشي كونفيرجون. دونك الا كان عندي دابا بالنسبه لو بي الا حسبت ليسبيرونس ديال تيتا تيلد لقيتها كتساوي تيتا. دونك غنقول بانه نون بيزي سون بي نون بيزي سون بي بحال غنقول بانه نون بيزي. الا حسبت لقيتو نون بيزي مي دو بلس بون نبقاو في البي الا لقيت ليسبيرونس ديال تيتا تيلد ديفيرون دو تيتا يعني خرجت لي مثلا ان سور ان بلس ان تيتا ولا شي حاجه المهم ديفيرون دو تيتا. دونك تنقول في ديك الساعه كنقول بانه بيزي. لو بي في هاد لو كان الاول يعني الا كان نون بيزي يعني لو بي ديال هذاك تيتا تيلد ايكال زيرو. الا كان بيزي لو بي ديال تيتا تيلد غتكون هي ليسبيرونس ديال تيتا موان تيتا. هذا هو لو بي. نفكركم بحاجه اخرى ثاني، هذا بالنسبه لو بي.
دابا الا كان non biaisé. الا كان non biaisé و la variance ديال هذاك θ tilde tend vers 0 quand n tend vers l'infini. Donc انه يكون non biaisé وهاد لا كونديسيون هادي كنقولوا بلا راه convergent. المهم هادشي اللي خدم معكم مي اون رياليتي هادي سي اون كونفرجونس او موين كوادراتيك كنحسبوا لا ليميت كون n tend vers l'infini ديال r لو ريسك كوادراتيك ولا ليرور كوادراتيك ديال داك ليستيماتور اللي كتساوي هادي راه غتلقاوها في الكور عندكم لا فاريونس ديال تيتا بلس لو بي او كاري ديال داك تيتا. الا كان بيزي لو بي ايغال ا 0 يعني الليميت ديال ليرور كوادراتيك ولا لو ريسك كوادراتيك راه هي الليميت ديال لا فاريونس. الوغ بار ديفينيسيون اش كيعني ان استيماتور كي كونفيرج اون موين كوادراتيك هي من الليميت كون ان فير لانفيني ديال لو ريسك ديال لو ريسك ولا ليرور كوادراتيك طون فير 0 يعني هاد الليميت هادي طون فير 0. الا كان نون بيزي يعني البي ايغال 0 فحال غنحسب غير الليميت ديال لا فاريونس داكشي اللي قلت لكم اون براتيك. هادشي اللي غنديرو الا كان نون بيزي او لا فاريونس طون فير لانفيني دونك راه كونفيرج اون رياليتي اون فيت كونفيرج راه كتعني كونفيرج اون بروبابيليتي. اما هادي راه غير لا كونفيرجونس او موين كوادراتيك. بون بلا ما ندخلو في لي ديتاي جيسبر تكونوا فهمتوا شنو معنيت بيزي نون بيزي. اون فوا تيقول لك واش بيزي ولا نون بيزي فكر انك تحسب ليسبيرونس هذا هو لو سول مويان. حسبتي ليسبيرونس ديال هذاك ليستيماتور ديالك لقيتي تيتا غتقول نون بيزي لقيتي ديفيرون دو تيتا غتقول بيزي. دونك بروني دي نوت سي فو بلاي. لو بي قال لك بيزي نون بيزي غادي تحسب ليسبيرونس. قال لك كونفيرجون غتحسب لا فاريونس الا مشات للانفيني دونك راه كونفيرج. Voilà. Mais bon, normalement, la convergence, c'est كاملة. Mais bon, puisque le B est non biaisé égale 0, donc c'est la limite de la variance. Il a qu'un temps vers 0, donc convergent. Donc d'abord, la question الثانية هي أننا نحسبوا l'espérance ou la variance ديال هذاك الاستيماتور اللي لقينا هذا.